مساء الخير. وصفتنا اليوم طريقة عمل كيكة الأجبان. تابعوا الطريقة والوصف على قناتي، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. في البداية جهز الخلاط وأحط حبتين من البيض، ملعقة صغيرة فانيليا، نص كوب سكر، نص كوب حليب بودرة، كوب من المية، وكوب من زيت النباتي. نخلط المكونات كلها مع بعض، وبعدين نجهز المواد الجافة اللي هي كوبين من الدقيق، ملعقة كبيرة بيكنج باودر، وأحرك كل المكونات مع بعض. بعد ما أحركها أضيف المواد السائلة وأرجع أحرك. طبعا أستمر بالتحريك. بستمر بالتحريك، هيعطينا الخليط كريمي. شايفين كيف جهز معايا الخليط الكيك؟ الآن أجهز صينية الفرن وأحط عليها شوية زيت مع شوية دقيق، وأصب الخليط كله بصينية الفرن. طبعا أحطه بالفرن على درجة حرارة متوسطة. بعد ما أصب الخليط أهز الصينية شوية عشان يخرج الهواء منها. شايفين كيف أرتب الخليط وأجهزه وأحطه بالفرن على نار هادية أو على درجة حرارة متوسطة. راح أجهز الخلاط، وبرضو أحط فيه علبة قشطة مع 3 حبات من جبنة كيري، مع ملعقتين من الجبنة السائلة. طبعا كل هذه المكونات أحطها بالخلاط وأجهزها. شايفين كيف؟ وراح أحط فنجان من المية وأخلط المكونات. بعد ما جهزت الكيكة أصب الخليط اللي أنا جهزته الجبنة، أصبه فوق الكيك. أرتب، طبعا أوزع الخليط بالترتيب. بعد ما وزعته أحمر بالفرن من فوق. شايفين كيف حمرته؟ بس لمدة 5 دقايق. وبعدين أحط حبة البركة اللي هي الحبة السوداء. أنا هنا حطيت الحبة السوداء. شايفين كيف؟ وبعدين أصب عليها عسل. ما شاء الله الوصفة كتير سهلة بالتجهيز، والشكل ما شاء الله تبارك الرحمن خرافي. شايفين كيف؟ اللي أنا أحطها بصحن التقديم. وإن شاء الله الوصفة تعجبكم. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، وبالعافية عليكم.